كنجيو لهنايا باش نراجعو، حيت حنا كنوجدوا البكالوريا وكنتمناو ننجحوا هذا العام كاملين مجموعين باش نفرحوا والدينا. حنا كنجيو للمكتبه باش نبريباريو مع les amis ديالنا. المهم كل واحد كيعاون واحد، اللي ناقص شي مادة كيعاون الاخر، باش ان شاء الله نشدوا الباك ونفرحوا والدينا. كنجيو للمكتبه حيت كتشوف واحد الجو حماسي ما بين الاصدقاء ديالك، كتراجع معاهم، كتستافد حتى كيف ما هما كيستافدوا منك. ماشي بحال الجو في الدار، كيكون واحد الجو ما بين ربعه الحيوطه. وان شاء الله ما كرهناش نجيبوا ال mention ان شاء الله، نفرحوا والدينا اللي هما كيتسناونا هذا العام كامل ديال التماره. لحقاش كاين واحد الجو ملائم ديال القراية كما كتشوفوا، يعني كاين واحد l'ambiance وكاين واحد الجو حماسي بزاف. كنجيو هنايا لحقاش مثلا ما كنكونش فاهمه physique كيشرحوا لينا، وحتى هما الا كانوا محتاجين شي حاجة يعني كنفيدوا بعضياتنا. ان شاء الله الباك ديالنا ديال 2017 غيكون فرحه لينا وفرحه لوالدينا ان شاء الله. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime.